السلام عليكم les gens. اليوم ان شاء الله عندنا فيديو صغير ان شاء الله على la chaudière LM Leblanc. هذه la chaudière LM Leblanc la 28000، normalement la 28000، chaudière avec double serpentin. عندنا فيها شوية bricole هكذا، عندنا شوية طايحة مكابوسيه شويه، c'est pour ça اللي عياونا شوية les joints toriques. فيها واحد les joints toriques اللي عياونا شويه. تقدر تقول كيما راه ال support هذا هنا، هذا ال support عندها واحد la pipe وين يركب ال robinet تاع ال retour chauffage. هذا robinet retour chauffage اللي راهو هنا، كيما درنا له ما حبت تحبس القطرة هنايا، تركب فيه la pompe. هذا تركب فيه la pompe، تركب فيه la pompe ثما عندها la pompe تركب هنا. عنده les joints toriques، mais الانسان كي يكون يتوله شوية كاين هاد la plaque هذه، هاد la plaque هذه راهي تجمل بين ال côté هذا الفوقاني وماهيش لاصقه، ماهيش لاصقه في ال côté التحتاني هذا، راه هذا ال sachet هذا الاصفر هذا ماهيش لاصقه فيه. c'est pour ça وين لقينا المشكل هنا، كاين هذا الروبيني راه داخل مع ال coude هذا، داخل ب joint torique برك conique، يدخل ب joint torique. وشو حنا لقينا ال problème هنا في هاد البلاكه بالذات، كانت مبعده هنا la plaque هذه راهي جابده هنا بزاف، راهي normalement راهي لاصقه هاك، كي تكون لاصقه automatiquement رايح هذا الروبيني يلصق هنا. ما تولهنا لهاش تم حتى ومن بعد لقينا هي اللي راهي هابطة، ريقلناها يعني ركاني كي تولهت لها خلاص تريقلت، زدنا كودينا شوية tuyau تاع النحاس هذا باش ينحينا المشكل تاع هكذا. normalement يعني ان شاء الله راه ما فيهاش problème. Chaudière LM Leblanc، LM Leblanc هذه، LM Leblanc، chaudière LM Leblanc هذه normalement 28 ولا 30000 ولا 28000. انجي chaudière ناجحة مليحة، bloc de gaz حدادي، trois électrovannes، يخدم trois électrovannes، les vitesses. هذه تاع double serpentin كيما قلنا، عندك هذا sanitaire، هذا يخدم sanitaire او يجي رقيق، هذا الخشين يخدم تاع شوفاج، مانومتر منا sanitaire منا chauffage، capteur surchauffe، capteur تاع cheminée، هذا capteur تاع الغاز brûlé، هذا diode zener، هذا ال capteur هذا généralement diode zener. هذا نريقلوها ان شاء الله ونوليو للجماعة ان شاء الله وربي يعاون.